السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو واحد اخر. ودايما غنبقاو في نفس الموضوع اللي هو الغربة. انا اليوم بغيت نهضر لكم على واحد الموضوع اللي انا صراحة معصبني بزاف بزاف بزاف. يعني انا الهضرة ديالي اليوم 90% ديال الناس يقدروا كاع ما يتقبلوها، عادي، كل والراي ديالو. ولكن اليوم انا غنهضر لكم على هذا الموضوع بالراي ديالي انا. هذا الموضوع اللي غنهضر عليه هو طبعا دائما على المغتربين والمغتربات، يعني الناس اللي برا الوطن ديالهم وبرا البلاد ديالهم ومتغربين في دولة من الدول ديال اوروبا او لا الدول العربية اخرى. انا غنهضر اليوم بالضبط على الحالة اللي انا كنت حاضره فيهم، و غنهضر غنقولوا على الناس ديال ايطاليا، الناس مغاربة بالضبط اللي ساكنين في ايطاليا. Alors الموضوع اللي غنهضر عليه اللي كيصدمني، كيعصبني، كيستفزني، اللي كاع ما كنقدر نهضر في داك الوقت ملي كنحضر في داك كيف كيقولوا في داك اللحظة ملي كنحضر داك الموقف كاع ما كنقدر نعبر ولا نهضر، يعني كنقرط قلبي وكنتعصب. ولكن اليوم هاد القناة اللي عملت وهاد اليوتيوب عطاني فرصة نعبر على هاد الموضوع بالراي ديالي كيف ما انا كنفكر. كنهضر يا لالاتي على دوك المغاربة ملي كيكونوا هابطين للمغرب، ملي كيكونوا هابطين للمغرب يا في الطيارة يا في bateau. غنبداو يا لاله بالطياره. دوك المغاربة اخوتي ملي كيبغيو يهبطوا للمغرب، ملي كيهبطوا للمطار، كتدخلوا المطار، اول ما كتلاحظوا العالم كامل في المطار، يعني الناس من العالم كامل، اللي في كوريا، اللي في المغرب، اللي في فرنسا، اللي في الهند، اللي في باكستان، اللي في كندا، اللي الامارات، كل واحد والطياره ديالو. اول ما كتدخل، اقسم بالله العلي العظيم، اول ما كتدخل المطار، اول ما كيثير انتباه ديالك كتلقى الناس والمطار كامل منظم، الناس غزلان، هيدا الكوار غزلان فنين كيحمقوا، اللباس والباليزه في يدو والسويق في ظهرو ومأنتك ومعوط ومحترم. كتلقى صحاب كندا، صحاب سويسرا، الناس كاملة متبته، لابسه معوط، نقيه، البيليزات ديالها والسويكات ديالها والصف ديالو. ملي كيبغيو يدفعوا ال bagage، ملي كيبغيو يدفعوه، منظمين والنظام، واللي عندهم العواوز وين كيدوزو، واللي اللي معوق في الكروسه كيدوزوه، اللي مرا حامله كيدوزوها. تاني ما كيثير انتباهك في وسط المطار كامل المغربي كتطلعو من وسط المطار اللي فيه واحد المساحة مدينة كامله، كتطلع المغربي والمغربيه من وسطهم كاملين بيهم كتطلعهم. ما كتطلع بالفولار، لا، كتطلع بالحالة بالتبهديله ديالها. انا كاع ما كنهضر على المغاربة كاملين، كنهضر على دوك المغاربة بالضبط اللي غنكمل الهضرة ديالي عليهم. كتلقى مغربية باينة من بعيد، من بعيد باينه، عامله في راسها حاله، عامله في ولادها حاله، سيكانها حاله، كيف غنقول لكم، واحد الحالة داك ال momento يقولوا لك فلانه انت مغربيه، تقول لهم لا انا لا، حرام، انا لا، انا العربية كاع ما شكون زينه، لا، حيت كتستحي تقول انا بحالي فحال ديك المراة من اصل واحد. انا مغربية فعلا وكنفتخر بها وعمري ما غنبدل الجنسية ديالي، ولكن ملي كيبانوا لي ديك الامثال كنقول يا ربي لو كنت انا تزاديت في واحد القنت اخر في الدنيا. كتلقى المراة حالتها حاله، الدرابل عليها لابساهم، العواول مساكن موسخين وطايحين في الارض وكيلعبوا. والخنونه ديالهم حاشاكم هابطة وموسخين وحوايجهم مقطعين والسبرديله الخيوط ديالها مفتوحين والراس العيلة طالع في السما ويماهم كتغوت وباليزات مقطعين، ال sac عنده يد خضرا يد صفرا، ال sac مخيط بالخيط. لا لا من انا هاد الحالة بوحدنا في الكون كامل، بوحدنا اللي مبهدلين. غنزيدكم، كتدخل المطار، كدوز الموطع فين كتدفع الباليزات وتدفع المسائل ديالك، الناس كاملين متولين منظمين قابطين الصف، اللي واقف في ال file معطل كتلقى كتاب في يدو كيقرا، كتلقى جريدة في يدو كيقرا، كتلقى كيلعب مع ولدو. حنايا لا، حنايا المغاربه، كاع ما المغاربة كاملين، كنهضر على هادوك بين قوسين، كتلقى كتدفع فيك، كتغفلك، تدي لك موطاع، كتدفع في الكرارس وتدخل فيك وتقول لك اسمح لي. العواول كينقزوا، العواول كيغوتوا، العواول عاملين الحيحه، المراة كتغوت، باهم كيغوت، واحد الحاله، واحد التبهديله، مطار كامل حنايا بوحدنا اللي كنقزوا، الناس كاملين متبته مأدبه. زيدكم هادي، ملي طلع الفوقي وكتدفع ال bagages ديالك وال bagage ديالك وكتدخل الموطع فين غتسنى تجلس الطياره، انا نصيحة من عندي، كاع ما تقراو لافتات وتقلبوا على الطيارة اللي هابطة لاكادير ولا اللي هابطة لفاس. لا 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 لا، عملوا غير عينكم هيدا، غيبانوا لكم مغاربة من بعيد من بعيد، من الحالة ديالهم غتعرفوا الطيارة ايطاليا اللي هابطة للمغرب، طيارة ايطاليا اللي هابطة للمغرب. انا ملي كنوصل كاع ما كنقرا، انا كتبان لي غير داك النوعية ديال دوك الناس، دوك المغاربه، ديك الحالة ديالهم، اللي لابسه بانطوفه، اللي لابسه peignoir بالسلسله، بحال الجلابه، بحال اللي كيلبسوا في المغرب في قيصرية يدوروا بيهم، اللي ولاده منتوفين طالعين في السما، اللي كيدابزوا، اللي دخلوا تحت الكراسة العواول كيلعبوا. العواول الصغارين عندهم الحق يلعبوا، ولكن الوالدين خصهم يردوا البال مع ولادهم، خصهم يأدبوا ولادهم، خصهم يحطوا هذاك راه مطار، هذاك راه مطار قدو قد الخلا. اذا ولدك تلف هيدا ولا هيدا هزو ما فين تلقاه. العواول ديالنا تبارك الله كيطيروا مع الطيور. تقول له اسكت، هذا موطع، بحال ملي كتدخل الحانوت، بحال ملي كتدخل المدرسه، بحال ملي كتدخل السبيطار، خصك تسكت، خصك تحترم القوانين. حنا غير العواول ديالنا المغاربة اللي كيطيروا في السما، الا فئة قليله اللي كتلقى ولده حداها جالس مقابلاه مربياه محطة حداه، اما التباقي كتلقى قيامه رب العالمين نايضه. انا قلت لكم بلا ما تقراو التلفازات فين مكتوبة فاس، طيارة اكادير، طيارة كازا، طيارة الرباط، لا، غير دورو كتلقى طيارات فرنسا الناس معوطين فنيونين هيدا متولين، الطيارة ديال اللي هابطين ما نعرف اتصلت بابا من اسبانيا معوطين، الناس اللي غيطلعوا نيويورك معوطين، الا الطيارة د ايطاليا هي الوحيدة اللي كتلقاها في واحد الحاله تبكي عليها. نزيدكم، كنوقفوا كنقبطوا الصف هيدا يكونتروليو les billets ويفتحوا لنا نطلعوا للطياره. ايوا ما بينا ما علينا، كنكونوا جالسين، كتبقى واحد ساعه، ساعة ونص كنتسناو. ملي كتكتب في التلفازه الطيارة ديال كازا مثلا، الناس تبارك الله عليهم كاع ما كينوضوا، بلاتي عليهم حتى تفتح لهم الباب ويطلعوا ويعملوا الصف وكل يتبع ياخر، معوطين منظمين كاملين بينا. في الاخر غنطلعوا في الطيارة كاملين بينا، كل واحد غيقبط الموطع ديالو. دابا ولاو مواطع بالنوامر، كل واحد غيقبط الموطع ديالو، يعني بلا ما ندابزو. وغير كتكتب الفوق الطيارة كازا، انا كتخلع، الناس كتكون جالسة كنلقاها كاملة كاملة وقفات، الناس كطير كطير كطير، دفع فيا ندفع فيك، دايزين كيطيروا. انا ما كنفهم والو، انا كنبقى في موطع حتى كينوضوا كاملين عاد كنوض، وبولادي زعما كينوضوا بوحدهم هما ويتسابقوا وقابطين، محمد زيدنا، ولاده هربوا عليا، محمد ايا فلانه، كيعيطوا لدوك العواول، العواول كيهربوا، والناس وتفعني وندفعك، عرفتي هكذا هكذا هكذا، سوق رب العالمين كيدابزو. بحال هو عنده النمرة 66، اذا داز قبل ما عرفت فين غيركب، راه غتركب في النمرة 66، دوسي من بعد غتركب في موطع الكرسي النمرة 66، بحال كما تقولي تعاونوا العيالات يدوزوهم. العواوز وين يدوزوهم، العيالات كبارين يدوزوهم، العيالات الحاملات يدوزوهم. لا، تينا بكروسه العائلة ستيتوا، العائلة عندها باقي ما كملت حتى شهرين في الكروسه، والناس والخنقه، وكاع ما كيقول لك زيد اختي ولا تقول لك زيد اختي ولا لا، كيدفعك كيقول لك اختي انا الاول، اختي انا كنت واقف هنايا اختي، وبالكروسه ديالك كاع ما يحيدوا يعطيوك التيسع فين توقف الكروسه في مطعه والناس حداك. لا، كروسه وتينا كتدفع وهو واقف لك في الوسط، هو واقف لك في الوسط، عمرو ما غيتقدم وعمرو ما غيفهم وعمرو ما غيزيد للقدام. موطع ديالو هو راسو قاصح، هذاك الموطع ديالي، يعني انت وكروسه ديالك قلبوا فين توقفوا. واخا ما علينا، احنايا دوزنا وسالينا، هبطنا وركبنا في الطياره. هذيك الطلعة الطيارة هي اللي كتكون منظمه، حيت طلعه وحده كاينه، واحد كيتسنى اخر تيطلع، يعني ما عندكم ما تدابزوا، طلعه وحده، يعني عندنا الدروج غنطلعوا من الارض للطياره، هذيك هي اللي كتكون منظمه. بعض المرات كتكون منظمه. ايوا ما علينا، كنطلعوا للطياره يا سيدي، كنجلسوا، كل كيخبط الموطع ديالو. ديك الطيارة بحال الكار اللي كيدي العين الحروده، يعني كاع ما بقى الطياره، ولاو بحال الكيران اللي كيديو ما نعرف بلا ما نسميه. المهم كتجلس في الموطع ديالك، هاي لا لا والهضره، هاي لا لا والهضره، هاي لا لا والهضره، السوق دو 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 دو، مساكن دوك les hôtesses de l'air واقفين كيقول لك ها عملوا هيدا وإذا وقع هيدا ودوك الكتوبه ويهضروا. جلس اختي، ارا داك ال sac، علي ال sac، والو، ضرب فيا نضرب فيك، ضرب فيا نضرب فيك. المراة جالسة حدا الطاقة ياك، وانا جالسة في الوسط، وحدايا جالسة مراية اخرى. العواول ديال ديك المراة اللي حدا الطاقة جالسين مع باهم القدام. العيل ملي كيبغي يماه كينوض دو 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 ويدخل عندها في وسط ملي كنتينا جالسة والسحام وكل واحد في الكرسي ديالو، لا يدخل عندها ويماه كتهزو وكيفركح داك الرجل اللي جلس فوق منها، وانتينا جالسة مزيره و bébé في يدك، حيت ال bébé ما عندك فين تجلسو، لا ايمن لا ايسر لا كرسي، bébé قل من عام اولا قل من عامين كنظن كتهزو في يدك، bébé قل من عامين كتهزو في يدك، كتعملو قدامك وتعملو الصمته. ملي كتركب يا لاله 3 الساعات و 3 ساعات، 3 ساعات ونص حتى كتوصل. داك العيل المطاع ديالو لين معباه في القدام وحنايا في الاخر، كيطلع حتى لعندها ويجلس ويفركح دوك الرجلين وتقول لك جلس الحبيب ديالي. ايوا تجلس، ما كتعرف مرا حداها، ما كتعرف الزيادة التربية في يدك، ما كتعرف والو. ما علينا، داك العيل كيبقى يغوت كيبقى يغوت كيبقى يبكي كيبقى يغوت كيبقى يبكي كيبقى يغوت، كيدوخ كيبغي يتقيا، كتفتح له ميكا كيتقيا حداها. الله يحسن العوال، كاملين بينا عندنا ولادنا، ولكن كاع ما بديك الحالة، اي موطع عنده النظام ديالو. كتجلس يا لاله، كيصدق طالع لك الراجل من الموطع ديالو، كيطلع عند المرا ديالو جالسة حدايا. علاش كيطلع عندها؟ هو الموطع ديالو مقطع وجالس فيه، وولادو 6 د العواول 5 د العواول جالسين حداه كيحضيهم. كيطلع عندها وكيتكا لك في داك ال pasillo، داك ال couloir، كيتكا على الكرسي ديال هذاك اللي في ال pasillo اللي حدايا، حيت انا في الوسط والمراة ديالو هنايا حدا الطاقة ومرايه اخرى، كيتكا حداها ويبقى يتعاود معاها. ايوا زهره بنت عمك غتطلع مورانا، فاطمة بنت خالتك قلتي لها حنا هابطين، وفين غنباتو في الاول، عند امك ولا عند امي؟ وفين داك خدينا داك الدواء داك اللي قالت لي. كيبقى يتحدث ومران معاه النهار كامل في الدار حتى كيطلع الطيارة، عاد كيقول له عقلو يتحدث معاه، كيبقى يعاود له وتعاود له. ما كيعرفوا واحد مريض، ما كيعرفوا واحد ضايق، ما كيعرفوا واحد راسو كيحرقو، ما كيعرفوا وحده هزه بنتها كتنعس فيها، ما كيعرفوا الواحد كيبغي يرتاح جالس في الموطع ديالو، لا هو كيبقى يهضر وهي كتبقى تهضر، هو كيبقى يهضر هو. اما طاحتي في واحد vulgaire فمو تبارك الله سنانو مهرسين، هو كيهضر وانت خصك تعمل المضل، هو كيهضر وانت خصك تعمل المضل، حيت اذا فتح فمو وعمل داك السويكلاس وبقى يهضر راك تينا كاملين غتفزك. اما اذا فتح فمو تبارك الله وصات على النبي وكيكون داروا لك bocadillo ديال الطون ولا بطاطا مسلوقة وهضر، وديك الريحة من فمو كطلق، ودعا يدو تكا على الكرسي ديك الريحة ديال العرق ديالو كطلع، لا هما كاع ما كيفكروا، جالس كيهضر. ايوا يا لاله ما بينا ما علينا، جالسين حتى كتبان لك المراة فتحات داك ال sac، طلعت لك منه ميكا. انا كيحسب لي طالع يهضر يتحدث مع مراته محبة فيها، هو طالع ياكل. هو كيطلع ياكل، عندها هي القفيفه الرزيزه الرزيمه ولا مع كيف كيقولوا لها، كيطلع ياكل. ايوا يا لاله ملي كتفتح لك داك الميكا، ملي كتفتح داك الميكا وملي كطلع لك داك الريحة من داك الميكا، ما كتعرفوا بيضات مسلوقين، ما كتعرف اللحم بالبرقوق، ما كتعرف عنده الرفيسه داخل، ما كتعرف عنده الخبز والزيت العود، ما كتعرف اين هم هزه في ديك الميكا. كتفتح لك يا لاله الميكا الاولى، الميكا الثانية، كطلع له واحد قرعه، واحد بيدونه ديال 2 لتر بيدونه، كتعطيها له فيها اللبن ولا فيها الرايب ولا ما نعرف، اللبن ولا الرايب، وحده فيهم الحليب اللبن ولا الرايب، وكتعطيها له كتقول له هكا فلان. كيقبط هو كيفتح دوك، هو متكي حدانا، هو متكي واقف حدانا، متكي يدو على الكراسة واقف مقابل معانا، يعني هيدا مقابل معاك. كيقبط داك البيدونه كيبقى قرقر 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 حتى هنايا كامل كيولي له ابيض، كيقرقر يا لاله. كتهز الطرف الاول ديال الخبز تعطيه له، ما نعرف اللي فيه، ما كتعرفوا اللحم، ما كتعرفوا الرفيسه، ما كتعرفوا بيضات مسلوقين، ديك الريحة هذاك الماكلة كيطيبوها من الليل في البارح، كياكلوا وكيخبعوا في الخبز وكديو ما ياكلوا معاهم في الطيارة. تينا عندك اخاي ديالي 3 ساعات في الطيارة، عندك 3 ساعات في الطيارة، الناس يطلعوا معاهم الماكلة. انا كاع ما نقول لك كاع ما تطلع، واخا ممنوع يطلع معاه الماكلة. كيطلعوا الناس كرواسه، كيطلعوا تفاحة، كيطلعوا حليوات، كيطلعوا بغاو الخبز، الطرف ديال ال panino صغير كيعملوا فيه الفرomاج، كيعملوا فيه عطا الله ما تعمل في وسط منه، ما تعمل في وسط منه مرقه وفريت واللحم وديك الريحة ديال la sauce بيتزا. لا الناس كيطلعوا ما ياكلوا، ولكن كيطلعوا ميريندينات، كيطلعوا بسكوي، كيطلعوا frutta، كيطلعوا des panini صغارين فيهم الفرomاج، كيطلعوا عطا ما طلع، عطا الله ما طلع تاكل. كيطلعوا قريعه العصير، قريعه الماء، قرعه الماء كيحيدوها، الماء كيحيدوها، قرعه العصير كيحيدوها، les liquides كيحيدوهم. الطيارة خا ديالي غالية فيها الماكلة، ايه طلع معاك الماكلة ديالك ما قلنا والو، ولكن قريعه الماء ولا قريعه العصير ولا كويس القهوة في الطيارة خلصوا. بانت لك القضية غالية ما تخلص، ما تعمل والو. ملي تدخل المطار نداخل قبل ما تطلع في الطيارة كاينين الحوانت، دي القرعة د الماء، دي معاك اللي بغيتي، ما علينا. كيقبض داك bocadillo كيبقى كل يوم تاكل، كل يوم تاكل، كتسالي كيسالي، كتعطيه القرعة د الماء كيقرقر، كيجلس في موطعو، كتقول الحمد لله غنتنفس. السيد كلا سالا، هضروا ولا فاطنه، هضروا على مسائل كاملين، وجلس في موطعو. من بعد يا لاله يلاه كتقول يا ربي الحمد لله، كيطلع لك العايس تيتو ياخر الاول رقم 1، يما ماما نعم بغيت ناكل، واخ قبطات له الطرف عاوتاني من داك الخبز ديال هذاك الماكلة اللي كلباه، كتعطي ليه حتى هو ياكل. كل يا ما تاكل، كل يا ما تاكل، العايل طيح عايل، العايل فتح الخبز طاح له العايل، جلس العايل حدا باه، كينوض العايس تيتو ياخر عاوتاني، يا ماما بغيت ناكل. كتهز ديك المراة ملي كتجلس حدايا وهي فاتحة في ديك الميكه وكتفرق وكتفرق، كتعطي الولادة، كتعطي الراجل، كلا وسهلة وفضة، واخا ما علينا. ديك الروايح كيطلقوا، ديك كيف غنقول لكم، زعما غير خليوني ساكته وصافي. سالينا وفضينا، المراة كتكا كتقول لك انا غادي نعس، كندوخ في الطيارة، لا كندوخ في الطيارة، غادي نحط راسي غنتكا غنعس، واخ ما علينا. كتنزل داك الراس ديالها هي وبنتها اولا ولدها ولا اللي كيكون جالس فوق منها، خلا موطع ديالو اللي مخلصو، لا جالس فوق يماه مفركح فوق منها، واخ كيتكاو على داك الطاقة، غير كينزلوا الراس، هو خر هي خر، هو خر هي خر، خر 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 خر. ملي كيجلسوا هما خر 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 خر، تزين حداهم دبر راسك، موت تفقاس، جلس في الارض، جلس في الطواليت، جلس فين ما بغيتي، حتى كتوصل ديك الطيارة، حتى كتوصل ديك الطيارة، وديك المراة كتخرخر في ديك الطيارة حتى كنوصلوا. العواول اللي هن كيغوتوا، باهم كيغوت على العواول، المراة كتخرخر حداك، الروايح bocadillos الماكلة واللحم والرفيسه ودانون وبيض مسلوق كتفوح من ديك الميكه حداها. العايل تقيه، العايل في يده تقيه، انا جالسة حدايا مرا العايل في يده تقيه. ما علينا، العايل تقيا ما عليه تادن، كاملين بينا كتوقع لولادنا. ديك العايل ملي تقيا وفتحت الميكا حاشاكم غنغيلفكم وتقيا في وسط منه وسالا وفضة ومسحتيلو وسالا ديك الميكا ربطه ونوض للطواليت وسيبه، نوض للطواليت اولا عامله في ميكا اخرى l'hôtesse de l'air ملي دوز عطيها لها قول لها عافاك، حيت كيدوزو بسمحولي كيدوزو بالكرارس ديالهم ديال الزبل، غير ديال الزبل. ملي كيدوزو بالكروسه كيبيعوا القهوة، يبيعوا الحلوى ويبيعوا les biscuits ويبيعوا les paninis ومسائل، كيساليو كيدوزو بالكرارس، الناس يعطيهم الزبل ديال الماكلة اللي كلاو عادي، ما غنوضو نعملو فوضى ولا نقلبو فين نسيبو. كيدوزو الناس هما بالكرارس ديالهم بالميكات ديالهم، كتقول لك عطيني الزبل. ملي يدوزو دوك الناس عطيهم داك الميكا، واسمح لي راكبين في اوت شهر 8، الصيف والحرارة، الدنيا مخنوقه، وزينا تربط لي داك الميكا ديال التقيه ديال ولدك، تعملو في ميكايه اخرى وتربطو وتنزلو حداك حدا الصباط ديالك لتحت، وحنايا جالسين معاك. اصلا داك العايل كيتقيا حداك، يعني كيغيلفك حيت حداك لاصق فيك، عارفين الطيارة كرسي على كرسي، طهرك على الكتاف ديالك على الكتاف ديالها، كيتقيا العايل، كتربط ديك الميكا وتنزلها 3 الساعات، 3 ساعات ونص، المهم فوق ما وصلك ربي، وديك الميكا محطوطة حداك، وتينا ديك الريحة كطلع والحرارة والسخونيه. خليوني بلا ما نكمل، ما علينا. الطيارة قربت توصل، صافي كيقول لكم سدوا الاحزمه ديالكم، وانا كاع ما عطيتكم ال détails كاملين اللي كيوقع في الطيارة، انا عطيتكم هيدا حيت كاع ما بغا نطول الفيديو، عطيتكم هيدا غير باختصار. الطيارة غتوصل، كيقول لكم سدوا الاحزمه، حنا فوق المدينة فلان فلانيه، حنا في ما عرف سميتو، حنايا في المغرب في تا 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 غنوصلوا. عملوا الاحزمه، عملنا الاحزمه، سالينا، فضينا، تحزمنا وجلسنا. الطيارة هبطات الطيارة، الروايد نزلوا في الارض، وصلنا صفقنا. الطيارة غير كتنزل الروايد ديالها في الارض، وكيف راني pilote الطيارة، الناس كاملة كتوقف، الناس كاملة كتوقف. كنتحداكم وتقولوا لي لا، الناس لا المغاربة، انا كاع ما كنهضر على الكور اللي راكبين معنا في الطيارة، انا مغاربة كاملين كيوقفوا، كاملين كيوقفوا، يفتحوا فوقي، يهبطوا bagage ديالهم والسكن ديالهم والباليزات ديالهم، وكيوقفوا في ال couloir كيتسناو الباب يتفتح، يهبطوا هما الاولى دو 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 دو، حيت كيسبقوا في الديوانه خصهم يطلعوا هما الاولى. couloir passager كامل عامر مطرطق مطرطق مطرطق، يعني نتينا فين تنوض توقف الموطع ديالك ما عندك فين توقف. بحال هاد الناس عرفتي، وحق الله العظيم ملي كتفتح الطيارة وكيبداو يهبطوا الناس كيطيروا، اقسم بالله العلي العظيم الركاب ديالك كيضربوا هنايا، كيطيروا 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 كيطيروا، خصهم يوصلوا هما الاولى يطلعوا ويزيدوا ما فيهم ما يقبطوا في الصف. حيت حنا يا الناس مكلخين اللي كنا منظمين، كون هبطنا منظمين غنهبطوا ونوقفوا كل واحد يدوز في الوقت ديالو، كل واحد من النوبة ديالو ويطوع المسائل ديالو. انت ضربتي تماره الطريق في ايطاليا من الدار ديالك للمطار، ضربتي زبالة ديال الطريق، اللي في ال train، اللي في الطوموبيل، اللي في كل واحد في الكار، حتى وصلتي للمطار وجلستي 6 ساعات في المطار وجلستي 4 ساعات في الطيارة، وملي كتوصل للطياره كتزرب هاد الساعات كاملين اللي ضيعتي. لا كتبان لك هاد الطيارة ملي كتوصل خصك توصل دغيا، انت من البارح وانت قابطه الطريق. لا، وهي ملي كتوصل المغرب كتولي فوضى، كتولي السيبه. ملي كتوصل المغرب كتولي فوضى السيبه، كتفتح الباب، المراة، العواول، الراجل، الناس كاملين دو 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 دو، بحال تقول قالوا عندنا قنبلة في الطيارة غتفرقع غتطرطق. انا اول مرة شفت الناس كيهربوا قلت ويلي ياك ما الطيارة غتفرقع، ياك ما عندي بومبا وانا كاع ما سمعت، ياك ما ياك لاباس، الناس هاربين، ما فهمت والو. واحد المرا قلت خير لا لا لا، ما قالت كيسبقوا، كيبغيو يطبعوا، كيبغيو يسبقوا ويطبعوا كاع ما يتعطلوا، يبقاو قابطين الفيلة. قلت انا حسب لي هيدا قنبلة في الطيارة ولا بومبا غتفرقع ولا. قالت لا يا بنتي، قالت لي غير خليك تينا مع الولاد الوليدات ديالك، تينا سير على خاطرك، غتوصل يعني ما عندك ما تزرب. قلت انا ما عندي ما نزرب، خليهم اللي بغا يوصل، العام طويل. ايوا كنوصلوا موطع الديوانه حدا بوليس اللي غنطبعوا، فين غنطبعوا عاملين الموطع ديال صحاب passeport احمر، كيدوزو هذوك بوحدهم، كانوا كبر، كانوا عرب، كانوا اللي بغا يكونوا مغاربة. صحاب passeport احمر كيدوزو في موطع بوحدهم، وصحاب passeport عادي خضر كيدوزو في موطع اخر. ملي كنكونوا في اوروبا، ملي كنكونوا في ايطاليا في داك الموطع، واخا تكون سبقتينا الاول، كيوقف بوليسي من بعيد كيعيط لصحابات العيالات اللي عندهم les boîtes واللي عندهم كراراس واللي عندهم les poussettes والناس كبارين، هما الاولى كيدوزهم. يعني واخا تسابق، واخا تهرب، واخا توصلتينا الاول، راه ما كيدوزو صحاب كرارس، هما الاولى، والعواوز تيتوين والحوامل طبعا. في المغرب لا، في المغرب بحالك بحالهم. في المغرب كتبقى واقفة واخا تكون حامله غتولد والعايل في ظهرك وياخر في الكروسه، كاع ما كيدوزك. المغرب لا. اول عام دوزوني هو هذا العام هذا، وتهبطت المغرب في مراكش، في المطار ديال مرة. اول مرة غادي نلقى عاملين ديواني كيطبع غير الصحاب العواول ستيتوين والحوامل، اول مرة. وهيداك وقفت تقريبا ساعة ونص وانا كنتسنى. علاش؟ حيت كنتسنى علاش؟ حيت بوليسي ديالنا اللي كان كيطبع تماك، الله يذكره بخير، كان زلايلي، كان كيتظلل بالعيالات. المراة اللي تدوز بولادها، حتى دوك الموطع ديال العيالات بولادهم، المراة اللي كدوز كيبقى كح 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 معاها ساعة ديال المكانه، هو كيضحك معاها، هو يضحك معاها ويضحك مع العواول ويسقسيها فين ساكنة وفين كنتي وفي اوروبا وعملتي وما عملتي، ويضحك ويهبط ويكتب كلمة ويعلي راسو ويضحك معاها ويكتب كلمة ويعلي. تماك بقينا، هو ال passeport غادي غير يطلع على ورقة بيضاء اللي كنعمرو ديال البوليس وي vérifier ال passeport في ال système لانها دخلت المغرب ويطبع عليها ويصيفطها. لا لا لا، هو كيبقى مده طويلة خصو تيتحدث معاها ويدي الخبر ديالها عاد كيدوزها. اذا دازت عند وحده خايبة هذاك انا نضمن لكم دغيا كيدوزها، ولكن اذا دازت لوحده فيها الضو معوطه تما كيبقى اكثر. هي عطاتو هي الوقت، اذا عطاتو هي الوقت مع كتكون مسكينه كتسنى غير تهبط المغرب وتسمع اللغة العربية واللي يهضر معاها بالعربيه، كتكون مسكينه فرحانة خصها غير معاه من تعاود، كتبقى هي تهضر وهو يهضر، هي تهضر وهو يهضر، حتى كيقول لهم عقلهم عاد كيدوزو. هذا موطع الواو والستيتوين اللي خصهم يدوزو دغيا، حيت الواو مع السفر كيعياو، مع الطيارة كيعياو. المهم الخبار في راسكم. هذا هو الملخص، هذا هو الملخص اللي بغيت نعطيكم على المغاربة ديالنا في الطيارة. خليو bateau، انا باقي ما هضرتكم على bateau، هذه غير الطيارة. انا ماما كتقول لي فين ما كنهبط المغرب ماما كتلقاني في المطار، كتوقف ماما كتسنى الطيارة تهبط، ضروري كتكون واحد ساعة المكانة، ساعة ونص بالفرحه، 2 ساعات، 3 ساعات في المطار وهي واقفة كتسنى. كتهبط الطيارة، كتفتح الباب، كيدوزو المسافرين، كتقول لي يا بنتي يا دليله. كتهبط الطيارة، كتفتح الباب، كيدوزو الناس، كيبانوا لي الناس هيدا غزلان الصويكات ديالهم ولابسين معوطين بليزات ديالهم، والناس معوطين والصنيديلات معوطين واللباس ديالهم معوط والحالة ديالهم معوطين. كنقول هذه الطيارة يا سويسرا. كتهبط الطيارة الثانية، كيبانوا لي الناس معوطين، الناس معاملين، الناس هادي. كنعلي راسي كنلقى ديك الطيارة د فرنسا، مغاربة مغاربة، خلي الكور. كيبانوا لنا الناس معوطين، وليداتهم لابسين عليهم، وليداتهم ب les sacs à dos ديالهم في ظهرهم، وليداتهم بالصبيبطات ديالهم معوطين، وليداتهم نقيين ما موسخين ما والو. كتقول هادي بلاتي، هادي الطيارة د فرنسا. كتهبط الطيارة الثالثة، كيبانوا لها عاوتاني العويل الصغيورين نقيين معوطين، العيالات لابسين اللي بالفولاغ ديالو اللي بلا فوله، لابسين معوطين مهدكين، ناس عاديين. كتعمل عايدة كتقرا، كتقول هذه الطيارة اسبانيا. قالت يا بنتي واحد الساعة كتفتح داك الباب اوتوماتيك، كيف غنقول لكم، قالت كيبانوا لي الناس بال peignoirات، الناس بالكراطن، والله العظيم كراطن ديال الصناديق ديال الكراطن ديال les biscuits، بحال تقول كرتونة ديال ال tonique، كرتونة كبيرة كيكون فيها tonique وحازمينها بالقنبه، هزها مع هذاك bagage à main ديالو، خيلاه هذاك كاع ما تغلطوا، هذاك bagaglio a mano ديالو، هذاك مطلعو معاه في الطيارة، هذاك طلعو معاه في الطيارة. السيد حالته حاله، اللي بالقندوره، اللي بسروالو طايح، اللي بفمو مهرس مدقدق، اللي هاز الصاك كامل متقوب مهرس. العواول السيتوين الحالة ديالهم مساكن يرثى لها، لا بحوايجهم لا بحالتهم لا بكمارتهم لا كاملين بصباط مقطع. العيالات مساكن، ها اللي هازه الميكه ديال البنان، ها اللي هازه الميكه ديال الفروته، ها اللي هازه الميكه فيها الزبل، ها اللي هازه واحد الحالة. والعواول كيهربوا وهما كيغوتوا. قالت لك غير كيوصلوا دوك الناس كتفتح الباب كنقول هذه الطيارة د ايطاليا هبطات، هذه الطيارة اللي فيها بنتي، الطيارة د ايطاليا هبطات. قالت لك داك الناس د ايطاليا كنعرفهم سبحان الله، قالت لك غير من المنظر ديالهم. واسمح لي اسمح لي، انا كاع ما كنطيح القيمة للناس اللي في ايطاليا، ولكن اسمح لي، الواحد يلبس معوض، الواحد يتهلا في راسو، الواحد مسافر راه من بلاد بلاد، تهبط بديك الحالة، تهبط بديك الحالة راك انت كدوز في المطار وتركب في الطيارة، والمطار كيكون عامر بالناس من الدنيا كاملة، وحنا بوحدنا كيعرفونا مغاربة، حنا بوحدنا كيعرفونا مغاربة بديك الحالة ديالنا وديك التبهديله ديالنا وديك الحوايج ديالنا وداك الهناكر فوق منا والميكات في يدنا والبنان، كنطيحوا براسنا، كنطيحوا بالقيمة ديالنا. الناس كاملين كيسافروا معوطين لابسين، الا حنايا، لا حنايا لا ولادنا لا حالتنا لا باليزاتنا لا سيكاننا لا صبابطنا، حالتنا حاله. انا بغيت نعرف دوك الناس اللي كيضربوا تماره في اوروبا، حياته كاملة كيضرب تماره في اوروبا، كيبقى 4 سنين 5 سنين، العام اللي كيبغي يهبط كيعمل ديك الحالة في راسو في ولادو، تقول هذا كان غير في السحيريكه وهبط، هذا كاع عليه الحالة كان في اوروبا. الناس كيطلعوا غير touristes، غير touristes بالفيزا، كيطلعوا غير تركيا، كيطلعوا هكذا وكيهبطوا هكذا، ما ساكنين في اوروبا ما والو. اش بدلت فيكم هاد اوروبا هادي اللي كطلعوا لها ديك الحالة؟ طيحوا بالقيمة دراسكم. كتوقف حدا l'hôtesse de l'air اللي غتقطع لك ال billet دوز حداها، قوريه غزاله هيدا زعره فنه بيضة، كتوقف حداها بديك الحالة، كيفتح داك الفم السنان ديالو كامل، كتخلعها تخلعها. انا تخلعها، انا ديك الساعة يقولوا لي انت مغربية، نقول لهم لا انا كاع ما مغربية، انا مع دوك الناس انا كاع ما نقول لهم انا مغربية، وكاع ما نقولها لهم حتى السلام يقولوها لي كاع ما نرد عليهم. ارى الناس حاب bateau. اماني ربي سافرت واحد 4 مرات في bateau انا والراجل ديالي. اول مرة غنركب في bateau، ركبنا دوزنا طلعنا سالينا فضينا، كل قبط البيت ديالو، كل قبط المسائل ديالو، بدلنا علينا ارتاحينا في بيوتا، سالينا فضينا، غادي نوضو ندخلو، عيطولنا في بوك كيقول لك في الميكرو نوضو راه وقت الغدا، ال restaurant فلان فلاني فتح راه الوقت ديال الغدا. واخا هزيت المسائل ديالي وهزيت ال sac ديالي وسديت باب البيت غادية لل restaurant ناكل. كيبانوا لي الناس في ال couloir ناعسين، الناس في ال couloir د bateau المغاربة، هذا bateau اللي هابط المغرب فيه مغاربة، الناس عاملين بطيطينيات في الارض، بطانيات والسيكان والميكات ودوك السيكان الكبارين ديال اليد، عرفتو ملي كيتسخروا بيهم كاع ما ميكات، السيكان معامل بها هيدا تحت راسو ومخده اينا مخده كاع ما مخده اللي كنعسو فيها عادية، لا مخده السداري، داك الثوب ديال السداري ديال التلميذات السداري، مخده ديال الصالون المغربي ديال السداري، تكي عليها راسو. 6 7 هيدا groupe، كيكون كل قنت فيه groupe هيدا مع بعضياتهم، منزلين ديك البواطات ديالهم، منزلين السكان ديالهم، منزلين البطانيات، ومنزلين الكارطه وكيلعبوا في الارض الكارطه في وسط ال couloir، في وسط ال couloir د bateau، couloir د bateau كيلعبوا الكارطه. وانا كندور عند الراجل ديالي قلت له فلان، قال لي نعم. قلت له هادو مالهم؟ قال لي هادو الناس مسافرين. قلت له انا عرفتهم مسافرين، ولكن مالهم مساكن جالسين في الارض، كاع ما عندهم كراسة، كاع ما عندهم بيوتا. قال لي لا هادو كاع ما كيقطعوا لا بيوتا لا كراسة. قال لي هادو كيسافروا 3 ايام 4 ايام د bateau ناعسين في الارض في ال couloir، كيدوز commissaire، كيدوز الفلان، كيدوزو الناس اللي خدامين، كيدوزو كاملين غير كبر في وسط ال bateau، كيلقاو دوك الناس، دوك الامثلة، دوك الناس ناعسين في الارض. كيقطع لك bateau بمليون، 1.5 مليون، كتار كاع حتى 2000 اورو د bateau. ود الطوموبيل، كيخدم حياته كاملة في اوروبا، كيخدم حياته كاملة في اوروبا، بلاد ديال التقدم، بلاد ديال بزاف بلا ما نهضروا. ونهار كيبغي يهبط للبلاد ديالو حتى 100 اورو ولا 150 اورو ولا 200 اورو ولا نقولوا 300 اورو ما بين بيت وال restaurant اللي ياكل ويفطر ويتغدى ويعمل فيه ميريندا ويتعشى، كاع ما كيقدر يخلصها على راسو. انا اللي غنخدم حياتي كاملة نطيح صحتي في اوروبا، وغنقبط مرة في العام ولا مرة في عامين نهبط فيها البلاد ديالي، نهبط على اساس سياحة، عطله، نرتاح، هبطه نرتاح، كاع ما نقدر نخلص على راسي واحد 100 الاورو ولا 200 الاورو، نهبط 3 ايام 4 ايام في البيت ديالي، في الكامه ديالي ناعسه، وعندي فين نغسل ندخل، والماء سخون والمرايه والطواليط والحمام، وعندي فين نبدل عليا، وعندي فين ناكل ونتغدى ونفطر والطبيله وال restaurant وناكل. لا لا، كما كيعملوها، لا كينعسوا في الارض في couloir د bateau، كينعسو، كيحيد الصباط ديالو كيعملو تحت راسو، لا يسرقوه له، كيسرقو تماك، كيعمل الصباط تحت الراس ديالو، بلا ما نقولكم الصباط كيف عامل والريحه ديالو كيف عامله، كيتكيه تحت الراس ديالو، كيعمل البطانيه وكيعمل داك الطاقية في راسو وكينعس bateau كامل مستف، bateau كامل مستف. وكاع ما غير هما، حتى العيالات بيناتهم في واحد القنت، العيالات والعواول فحال تقول جالسين في pique-nique، فحال جالسين في parc ديال ما نعرف د الحمام، في pique-nique اللي كيديو الناس قفيفه ديالهم ومسائل ديال في pique-nique كيكونوا منظمين، كيديو قفيفه ومسائل ديالهم، يديو العواول يلعبوا ياكلوا في النزهه، يتنزهوا في الحديقة. هاي داك العيالات كيجلسوا كركر يا ما تكركر، كركر يا ما تكركر، تضحك يا ما تضحك. من بعد كيفتحوا، ارانا الخبز، ارانا بطبوط، ارانا برارد اتاي، ارانا الترموز ديال القهوة، ارانا الكيكه، ارانا المخنفر، ارانا الطون، الحكاك ديال الطون، الحكاك ديال اللوبيه، زعما الخير د الله كامل اللي بغيتي تلقاه عندهم. وداك الناس كديو الماكلة ديال 3 ايام، كديو مرتديلا هيدا كبيرة، مرتديلا، كديو الخبز، كديو الا ما زعما الصراحة اللي بغيتي تلقاه عندهم، اللي بغيتي. حتى بوطه ستيتوا اللي كيطيبوا عليها بوطه صغيرة حتى هي عندهم، هذوك صحاب البيوتا اللي كيكون عندهم بيوتا هيدا مع بعضياتهم كيبو، كيدخلوا كيطيبوا في وسط البيت، كيعمل لك الكاميله، يعني كيعمل لك الطنجره وكيعمل لك البطيوطات وكيعمل لك اللحيمات وكيعمل لك المسائل كاملة كيطيبها، كيعمر لك برد اتاي. والمهم يا خوتي دوك ال couloir الناس كينعسوا فيه 3 ايام 4 ايام ديال الطريق. اللي ما عنده بيت واللي ما ناعس في الارض كيخلصوا يجلسوا في واحد poltrona، يعني واحد ال fauteuil ديال موطع واحد، كرسي، ما كاع ما fauteuil، كرسي تسافر فيه في الليل تنعس فيه، كرسي هيدا جالس كيف ما انا جالسة حداكم، هيدا كينعسوا. ايه الله يكون في العون. ولكن كاين واحد موطع متخصص ديال الكراسة كيخلصوا كيباتوا فيه، كاين اللي كاع ما عنده، كاع اللي كاع ما كيبغي يخسر فلوس، نقولوا واخا كيقتصد ما ينزل لا 100 الاورو لا 200 الاورو في البيت ولا ياكل ولا. ولكن كاين posto يعني مكان ديال النوم، postoletto كاع ما postoletto، poltrona يعني كرسي كتجلس فيه كتسافر فيه، كراسة هيدا بحال تقول داخله السينما. هذاك الواحد كيخلص قليل، ما نعرف واحد 200 درهم ولا 300 درهم، وكيسافر فيه في الليل اللي كيبغي ينعس كيدخل داك الموطع ديالو كينعس. داك ال bateau كيدوز 3 ايام على داك الحالة، طواليطات كيوليو حالتهم، كولوارات كيوليو حالتهم، الريحة د النعاس في الصباح، الريحة د الماكلة، العواول كينقزوا. بلا ما نكمل لكم حيت انا سنين هذه ما قد سافرت في bateau على هذا الغرض هذا، سنين هاد الطيارة توصلك دغيا، والله ما ديك الطيارة 3 ساعات ولا داك ال bateau 3 ديال النهار. ملي كتهبط وصل داك ال bateau بخير على خير، ملي كتهبط وكتركب في الطوموبيل ديالك، باقيين في وسط ال bateau، يلا غنهبطوا من ال bateau، يلا ال bateau كي parquer، يلا غيفتح الباب، يلا غيهبطوا الطوموبيلات والكاميونات والمسائل كامله. كدور كتلقى دوك الطوموبيله كاع ما عامره. لا، دوك الطوموبيله كاع ما عامرة بالسيكان وبالسلعه. دوك الطوموبيله غطرطق، ديك الزاجه ديال الطوموبيل غتفرقع. موطعو بوحدو اللي كاين، موطعو بوحدو مزير ومزير، بقيله تحت منه، موراه، في يدو وحده، كامل عامر. الطوموبيله مطرطقه، الروايد ديالها هبطوا، الروايد ديالها غيطرطقوا، غيتفرقعوا، الروايد ديالها هبطوا، الطوموبيله عامره. كنعقل واحد العام الطوموبيله مع الزاج عماك ربي من غير في السيكان ما يبان والو، لوي في الصابانات، لوي في les horaires، ما يبان والو، اللي ديتيه غلفو. الطوموبيله عامرة ب les pâtes والطون و les sauces tomates والروز وهاد المسائل كاملة د الماكله، عامرة هيدا في الزاجه كتبان بحال تقول هايدا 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 قرعه مستفين، هايدا كيبانوا لك كاع. ما السيد مسخر السخره، نقولوا بغى يهبطها مسخره. لا، اين السلعة هادي؟ هذه السلعة اللي كتعطيها الكاريتاس في ايطاليا الناس، كتعاونهم، تعطيهم ما ياكلوا. الاسرة اللي كتكون ما عندها الدخل قليل، الدخل ضعيف، عندنا الكنيسه، الكاريتاس اسمها، اللي كتعاون الناس، كتعطيهم les pâtes، تعطيهم الحليب، تعطيهم les sauces، تعطيهم كل ما هو كيتكال، كتعطيهم له، كتعاونهم. وكتكون فيها لا ماركة لا والو، كتكون فيها واحد الماركة ديال التعاونية باينة للعمى. هو كيقيل يقور في ديك السخره مرة par mois كيدي، مرة في الشهر كيبقى يعمر، يدي ويعمر كروسه، ويدي ويعمر ويخبع، ويدي ويعمر ويخبع، ويدي ويعمر ويخبع. كدوز عام عامين وهو كيعمر ويستوكي في ديك السلعة هيدا. ملي كيبغي يهبط المغرب كيهبطها معاه، كيعطيها ولا كيبيعها ولا كياكلها ولا ما نعرف. المهم هذا موضوع اخر غنهضر فيه مرة اخرى. انا اليوم بغيت نهضر على هاد المغاربه، هاد الفئة د المغاربة اللي كيبهدلوا بينا حنا كمغاربه في اوروبا. انا عمري في حياتي ما بان لي هاد النوع ديال الناس حتى بانوا لي في صحاب ايطاليا بالضبط. صحاب ايطاليا، حنا الناس كيقولوا علينا نتوما في ايطاليا بحال نتوما في العروبيه، كما حسبكم نتوما في اوروبا. خلي فرنسا واسبانيا وسويسرا وهولندا وكندا والمانيا، هادوك هما اللي في اوروبا. حنا المغاربة اللي في ايطاليا حنا باقين في المغرب، بحال حنايا في المغرب، بحال حنايا باقين في المغرب وكفس من هيداك. عمرنا ما غنتقدموا. الا لا اختي، ما عرفت كيف غنوصلها لك، ما عرفت كيف غنقول لك. غير من الحالة ديالك، غير من الاسلوب ديالك، يكون عندك ولا كاع ما يكون عندك، بالكثير ولا بالقليل. الناس كاينين فقراء ناعسين فوق الحصيره في الديور، في البرارك، فقراء ما عندهم لا ما ياكلوا لا والو. كتلقى المراة هيدا باللي عندها والدار ديالها هيدا، البراكه ديالها هيدا، والعواول ديالها هيدا نقيين، كاع ما ترضى تصيفطهم الزنقة يلعبوا، النخطوطه ديالهم هابطة هنايا، كاع ما ترضى العواول ديالها. حيت كاع ما بقات تكون عندك ولا ما يكون عندك ولا تكون خدامه، النقا والتاويل راه يكون عندك ولا ما يكون عندك كيكبر مع الانسان في الحياة ديالو. يعني نكون كيف ما بغيت نكون، دوك العواول المساكن نتهلا فيهم. خليونا داك الموضوع ديال المغاربة في ايطاليا، هما ولادهم تكرفس اللي كيكرفسوا ولادهم في الحياة والفلوس اللي كيتخلصوا عليهم وما كيصرفوا عليهم. كتلقى العايل لابس السروال مقطع والسبرديله مقطعه، واذا تهلات فيه كدوز للكنيسة كتقدالو الحوايج فابور، كيعطيوها، كيعاونوها. هذه اذا تهلات فيه. وهيداك لا مبالاة، كاع ما كيباليو بولادهم، كاع ما كيباليو بالقرايه ديالهم، كاع ما كيباليو بالنظافة ديالهم، كاع ما كيباليو بالماكله ديالهم، كاع ما كيباليو بالحياة ديال ولادهم. ديك الحياة اللي هما فيها كيكبروا فيها ولادهم. اتقوا الله في ريوسكم واتقوا الله في ولادكم وتقدموا تقدموا. اذا ما تعلمتوا من اوروبا اللي ساكنين فيها. طلقوا عينكم غير في الناس، تعلموا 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 تعلموا، ونقيوا المخ ديالكم، نقيوا المخ ديالكم وزيدوا القدام. راه يكون عندك ولا ما يكون عندك، الواحد خصو يرتقي في العقل ديالو، خصك تكون راقي في العقل ديالك. وحنا دائما حنايا فين ما كنا مبهدلين، في الزنقه، انا غير في الزنقة هابطه، تكون مدينة كبيرة ما بعد تبان لي مغربيه، ما ديك مغربية باينه. العايله بنتها، العايله ستيتوا في الزنقة بلا يماها نعرفها مغربيه. علاش زعما حنايا بوحدنا كيعرفونا في الزنقة من بعيد، كيقول لك هذاك عرب، هذاك مغرب، كاع ما عربية مغربيه، هذيك مرا مغربيه، دوك العوام مغربيين، داك خاينه مغربي. لا عرفتي غير من الحالة ديالو، غير من الحالة ديالو، من اللباس ديالو، من السنان ديالو، من الفم ديالو. الناس كيطلعوا لاوروبا على الاقل يتعلموا يلبسوا، يتعلموا يهضروا، يتعلموا يقبطوا الصف مع الناس، يتعلموا النظام، يتعلموا بزاف ديال الحاجات. هذا موضوع اخر غنهضر فيه، حيت انا اذا بقيت غنهضر راه عمري ما غنسالي. كنتمنى الرسالة ديالي توصل. انا قلت لكم كاع ما كنهضر على المغاربة كاملين، انا كنهضر على هذه الفئة اللي نتوما فهمتوها على من كنهضر. يعني كنهضر على هاد الفئة ديال هاد الناس، كاع ما تقولوا لي كاع ما واعيين، كاع ما قاريين، الله يكون في العون، كاع ما عندهم. لا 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 لا، ما جات لا بقرايه ولا بفلوس ولا بدبلوم ولا فين كابر ولا فين كاع ما كابر. واحد ملي كيبغي كينظم حياته، كينظم ولادو، كينظم السكن ديالو، كينظم الطريقة ديال الهضرة ديالو، كينظم الطريقة ديال العيش ديالو في الدنيا. فهمتوني؟ ما تقولوا لي لا حقا كاع ما قارية، لا حقا كبره في العروبيه، لا حقا من الحمار الطياره. لا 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 لا، الواحد انا كنقول لك امي ولا ساكن في براكه فوق هيدوره فوق حصيره كينعس، وكتلقاه متول ومنظم في الحياة ديالو. راه اللي منظم في الحياة ديالو غيكون منظم في الهضرة ديالو، غيكون منظم الحياة د ولادو، منظم. قد ما عطيتي درس في الدار في الحياة، قد ما ولادك غيطلعوا على هذاك الدرس، قد ما عطيتي واحد المثال، قد ما ولادك غيطلعوا هيداك. كنتمنى الرسالة ديالي نكون وصلتها، وكنتمنى نكون كاع ما كنعاود بزاف في الهضرة وتعصبت. انا دائما معصبة من هذا الموضوع، مع انني كاع ما هضرت 100%. بعض الحاجات كاع ما كتقدر تقولهم، يعني عطيت غير امثلة على المغاربة ديالنا في الطيارة في المطار، والمغاربة ديالنا في ال bateau اللي كيبغيو يهبطوا البلاد ديالهم اللي سنين ما هبطوا لا، وكينزلوا العرق ديالهم في الفلوس، كيخلصوا البي بزباله ديال الفلوس بالملايين والطريق، وكيخسروا ملايين في المغرب. هيدا يدوزوا 30 يوم ولا 60 يوم في المغرب، ولا يدوزوا العيد ولا يدوزوا رمضان، كيحطوا الزبابل ديال الفلوس، وهو كامل في اصله في فصله كتلقاه لابس لبسه ب 3 اورو من الفوق لتحت. حالته حاله كامل، حالته حاله، والزبابل ديال الملايين ديال الفلوس كيخسرهم في المغرب. ودوك المراة اللي عنده، دوك العواول اللي عنده، كاع ما كيتهلا فيهم، ما كيكسيها ملي تبغي تهبط البلاد المغرب عند عائلتها تهبط غير في الحالة ديال الناس، ما كيكسي ولادو، ما كيكسيهم هما في المغرب، ما كيكسيهم هما في البلاد ديالهم، كيهبطوا حالتهم حاله. طبعا كاينه المراة اللي هي اصلا بحالها بحالو عمرها ما غتقاد، وكاينه المراة مسكينه اللي كتبغي تلبس وتبغي تقاد وتبغي تهلا في راسها، ولكن كتلقى بركابي ديالها كيف كيقولوا كاع ما كيعطيها وكاع ما كيتهلا فيها وكاع ما كيعطيها ديك الفرصة. يعني الهضرة واضحة. نخليكم على خير حيت طولت بزاف في الفيديو، ونتلقاو قريب فيديو واحد اخر وفي موضوع اخر. انا غنبقى حتى نهضر في المواضيع كاملة اللي واقفة لي هنايا بالطريقة اللي بغيت انا. نخليكم على خير والله يعاونكم.